الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على نبينا الأمين محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو الجديد إذا في هذا الفيديو الجديد كنا شفنا قبل التورسور اللي قلنا هو عبارة عن deux vecteurs, la résultante ou le moment, bien sûr avec le point A. قلنا بلي أن la résultante ne dépend pas du point وقلنا بلي أن le moment كيتعلق بلو point ديال l'application ديالو. Alors d'abord غادي نشوفوا هذوك les opérations sur les torseurs. غادي نبداو opération par opération اللي يقدر يديرهم un torseur. Donc l'opération الاولى اللي هي invariant scalaire. اللي هي l'invariant scalaire d'un torseur. Le torseur غادي ناخذ واحد le torseur en général عنده une résultante وعنده un moment qui est un moment au point A avec le point d'application A. إذن هذا c'est un torseur. هذا c'est un torseur. كنديفينيو شنو هي l'invariant scalaire. هو واحد لو scalaire كان سكال يعني عدد. Invariant scalaire كيساوي la résultante fois le moment au point A. إذا غادي يجي يسولني واحد يقول لي أنا عندي باغ اكزومبل لو تورسور اكسبريمي في بي، واش غادي يكون لانفاريون سكالير لو ميم؟ وي غادي يكون لو ميم. علاش؟ انفاريون راه جايه غير مسميه انفاريون سكالير، هذا كيتسمى انفاريون، شي حاجه ما كتبدلش. انفاريون سكالير يعني quel que soit le point اي غادي يبقى هو لا ريزولطونت في داك لو مومون au point A كيساوي R fois le moment au point B n'importe quel point. إذا n'importe quel point bien sûr نقدروا نديمونطريو عليها، بغيتو نديمونطريو عليها في السي باش تقتنعوا. دونك هنا شنو غادي نبداو؟ عندنا هذا وعندنا باغ اكزومبل l'invariant scalaire ديال R في le moment au point B. وحنا كنعرفوا بلي ان لو مومون او بوين بي شنو كيساوي لو مومون او بوين ا. علاش؟ لان سي ان شون انتي سيميتريك بلس لو ار فيكتوريال ا بي اذا غادي ناخذوا الاول ونشوفوا واش غادي نطيحوا في الجوج. اذا اي شنو كيساوي لو ار سكالير لو مومون او بوين ا. نعوضوا هذا بدينا بي صافي نبداو بي نشوفوا واش غادي نطيحوا في ا. هذا نعوضوه بهذه الكتابه ديالو كيعطيني ار سكالير ام دو ا بلس لو ار فيكتوريال ا بي. نشر هنا ار ام دو ا بلس ار فيكتوريال ا بي. شنو هذا؟ شحال كيساوي؟ زيرو. إذا طحت فين؟ طحت في الجوجة. دونك l'invariant scalaire ne dépend pas du point. هذه هي اللي تسجلوها عندكم. l'invariant scalaire هذه هي لا ديفينيسيون ديالها، أنكم تضربوا لا ريزولطون ديال التورسور فوا لو مومون ديال التورسور. و l'invariant scalaire كتبوا هذه الملاحظة، l'invariant scalaire ما كيتعلقش بالنقطة، ne dépend pas du point. Ou on calcule هاد l'invariant scalaire. صافي tout simplement هذا هو l'invariant scalaire اللي خصكم تعرفوه لا بروميير اوبيراسيون اللي كنديروها. بيان سور هاد l'invariant scalaire غادي نحتاجوه وغادي نكالكوليوه باش نحدو واحد لي تورسور بارتيكولير كيتسموا دي تورسور بارتيكولير. هنا غادي نحتاجو هاد l'invariant scalaire. بيان سور الا راكم متبعين غادي تتبعوا السلسله بلاي ليست غادي تشوفوا بلي هاد l'invariant scalaire غادي نخدموه. غادي نقولوا الا كان عندي l'invariant scalaire يساوي زيرو شنو نقدر نقول على هاد التورسور؟ عنده سميه، عنده جوج سميات. الا كان التورسور ديفيرون دو زيرو دونك غادي نهضروا هنايا على هاد l'invariant scalaire. يعني غادي واحد لي تورسور بارتيكولير غادي نشوفوهم بلي كيهضروا على هاد l'invariant scalaire. اذا كاين نشوفوا الصوم ديال دو تورسور. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد l'invariant scalaire. نمشي دابا نشوف الصوم دو دو تورسور. بيان سور راها باينه
somme de deux torseurs خص تكون عندي واحد لا كونديسيون. شنو هي هاد لا كونديسيون اللي خص تكون عندي الا بغيت نسومي دو توrseur؟ شنو خص تكون عندي لا كونديسيون؟ شنو خص تكون؟ الا سميت باغ اكزومبل هذا طو 1 وواحد طو 2 عنده ار 1 وعنده ام 1، شنو خص تكون؟ خاص تكون لو ميم بوين. الا بغيت نسومي دو توrseur خاص تكون هاد لو بوين هي نفسها، يعني عنده ار 2 عنده ام 2 او بوين كوا او بوين ا. الا كانوا عندي لي ميم 2 نقدر ندير لا سوم. يعني لا سوم شنو هي ان كتعطيك R1 plus R2، هذه هي لا سوم، و تعطيك لو مومون 1 A plus لو مومون de 2 خص تكون ميم بوين. حداو راسكم، ميم بوين عاد نجمع، حتى تكون ميم بوين عاد نجمع. ما نقدش نجمع الا كانوا دي بوين ديفيرون، ما نقدش نجمع. وبطبيعة الحال هاد لا سوم حتى هي سيت اون اوبيراسيون اللي كتستعمل بيان سور لي باز. كنهضروا على لي باز و لي بوين. لي بوين خص يكونوا ميم. الوغ ملتيبليكاسيون باغ ان سكالير، يعني عندي واحد لو توrseur وبغيت ندير لا ملتيبليكاسيون باغ ان سكالير، لامدا فوا ان توrseur. نضرب سي سا، نضرب لا ريزولطونت فاش في هاد لو سكالير ونضرب لو مومون في لو سكالير. صافي نضربوا لو سكالير في لا ريزولطونت. يعني الا كان عندي من نخرجوا عندنا ايغاليتي، باش خطرات كيكون عندك هكذا. دونك هاد لامدا بيسكو كاين جوج، كاينه في لا ريزولطونت وكاينه في لو مومون، خرجها وتخلي التورسور ديالك مبسط. صافي. اذا هذا هو بالنسبه للملتيبليكاسيون باغ ان سكالير. نمشيو دابا نشوفوا الكومومون دان تورسور. كي كنهضر على ان كومومون دان تورسور نقدر نقول اللي هو لو برودوي ولا برودوي سكالير، برودوي دو توrseur. هذا هو لو كومومون، برودوي دو توrseur، كومومون دان توrseur. يعني عندي واحد لو توrseur وبغيت ندير لا ملتيبليكاسيون ديال دو توrseur. شنو خصني ندير؟ الوغ هنايا خاص لا ميم كونديسيون بور لا سوم. يعني خص يكونوا شنو عندي؟ خاص يكون عندي même point exprimé dans même point. Il faut exprimer la torseur dans les mêmes points. Même point. Alors, هنايا شنو خصني ندير؟ بالنسبة للكومومون، الكومومون c'est une quantité scalaire. C'est une quantité qui est scalaire. Ou bien sûr هاد الكومومون indépendant ديال البوان، بحال اللي شفنا l'invariant scalaire. ولكن هنا bien sûr c'est une quantité scalaire. كنسميوها le commomont. C'est le taux 1 fois le taux 2 par exemple. شنو كيساوي؟ الا كانت هذه عندها la résultante R1 و le moment سميتو 1 de A، وهذه la résultante R2 1 de 2 de A. Bien sûr appliqué au point A، appliqué au point. كنضرب هذه في هذه وهذه زائد هذه في هذه، بحال ديتيرمينون. هذه في هذه زائد هذه في هذه. اذا كيعطيني R1 فوا M2 de A plus R2 fois M1 de A. هذه ne dépend pas du point، invariant du point. هذا هو le commomont de deux torseurs، يعني بحال لو برودوي ديال ان توrseur. بيان سور غادي نحتاجو هذا عاوتاني، غادي نشوفوه كي نمشيو لينيرجي سينيتيك. غادي نلقاو بلي ان 2 او سي كيساوي شي حاجه بحال هذا الشكل. المهم غادي نشوفوها، يعني نو ديبون با دو بوين. بالنسبه هذا هو لو كومومون دان توrseur. وبهذا اتمنى ان تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو. بطبيعه الحال الفيديو المقبل ان شاء الله غادي نشوفوا لاكس سنترال دان توrseur، نحاولوا اننا نشرحوا هاد لا نوسيون هذه. وبطبيعه الحال يبقى لنا واحد الفيديو التالي
اللي هو دي تورسور بارتيكولير اللي عندهم علاقه مع داك الانفاريون سكالير. اذا اتمنى ان تكونوا استفدتم من هذا الفيديو. لا تنسونا من صالح الدعاء. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.